صباح النور. تمام، انت كيف؟ كتر خير الله مثل ما شايف. رميتني حصاني ويا مناخية، خبوا كل صناني ويا ويلو شو خوار. اليوم الشامي مدرب بالنسخة العربية لبرنامج The Voice، وهو أصغر مدرب. ايه، أصغر مدرب بالتاريخ. قد ايه حلوة، كتر خير الله. شيء كتير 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 محوري راح يكون بحياتي، أكثر من ما كنت متخيل حتى، لأنه صدى لبرنامج The Voice Kids بالعالم العربي كتير واسع، والمسؤولية حساسة شوي علي، وبنفس الوقت تجربة حتكون حلوة، وأنا بحب هذا المكان. أنت قدمت أنت وصغير على البرنامج وصار معك شغلة ما قدرت تسافر على لبنان لتصور، اليوم أنت مدرب بهالبرنامج. صح، كان من كم سنة حلمي كنت حختار كاظم الساهر بالمناسبة. ايه. كان حلمي. ليه كنت رح تختار، قبل ما تقلي شو كان حلمك، ليه كنت رح تختار كاظم؟ كاظم الساهر لأنه مدرسة، الإنسان يلي عنده شيء بس بخصه وهوية بتخصه ومشكل مدرسة إله، إله بعد فني مختلف عن أي إنسان آخر بالعالم. كاظم الساهر حالة استثنائية، فأنا كان بدي أشوف شو هالخصوصية الفنية اللي عنده، عبالي يكون جزء منه. هذا أول موسم في العالم العربي، حتكون تحدي إنه لازم نخلق روح الفرح على المسرح. لما اجاك العرض انك تكون من بين المدربين، كيف هيك رجعت بالذاكرة لورا؟ كيف تذكرت انه انت كنت عم بتقدم وصار معك ظرف؟ خبرنا كمان شو الظرف اللي صار معك ما قدرت توصل. كنت عم اقدم وبعده عندي الفيديو اللي بعته وقديش كان عبالي اني اكون جزء من هذا البرنامج. فاول شيء لما اجاني العرض انه اكون انا مدرب ب The Voice Kids، رجعت لورا وكنت عم بتذكر اللحظات القهر يلي عشتها انه ما قدرت اكون موجود، وعم شوف رب العالمين كيف بيعوضك، وعم شوف كيف لما بتلاحق حلمك بالطريقة الصح وبتحطها بمكانها الصح بتوصلك ما أبعد من ما بتكون بتحلم. كان حلمي المسرح، موهبتي عادتني على الكرسي. هذا اللي عم حاول أقول لك إنه سبحان الله رب العالمين مع الاجتهاد مع الموهبة بس تشتغل عليها بتحطك أهم من حلمك. بعدك عمر مهوين، عمر يلعي يهديني بنظرة زوين. وهالمرة ما حزرته، أنا اللي حاختار أحلى صوت. أنت اليوم على الكرسي وكثير من الناس انتقدوك إنه ليش شامي اليوم على كرسي لجنة، على لجنة The Voice؟ ليش شامي ما بده يكون على لجنة The Voice؟ عندي كل المقومات الأساسية اللي بتأهلني إني أكون عم بعطي جيل جديد. عندي هويتي الموسيقية الخاصة فيني، والهوية الموسيقية قلة قليلة بالعالم العربي اللي عندهم إياها، بتخصهم بس. أنا كاتب وملحن، موزع ومنتج، يعني عندي رؤية فنية. يعني المليارات الاستماع اللي عاملهم بحياتي هن كانوا قراري واختياري وكلماتي وألحاني وإلى آخره. يلي بيقدر يخلق غنية من الصفر ويوصلها لقلوب الملايين أكيد بيعرف يقول إذا هذا الصوت حلو أو لا، وأكيد بيعرف يهذب هذا الصوت مثل ما هذب صوته ووصل للناس. يعني عندي خبرتي وتجاربي الخاصة يلي بحق لإلي إني انقلها للجيل الجديد، وبحس واجه فني. أنا عبالي أعمل هذا الشيء يعني. يا الليل ويا العين من بعدك عمر مهوينا، عمر يا العيد يأتيني بنظرة زوينة. لو بدنا نسمي مدرسة الشام الإنتاجية، شو هو، شو بيكون قواعدها الثلاثة؟ مدرسة الشام الإنتاجية، شو قواعدها؟ أول شيء البساطة، يعني قد ما بيحسوها معقدة قد ما هي بسيطة. إذا بتنتبه بموسيقتي بالتوزيع، فاضي. أنا توزيعي مش كتير عاجق. زائد الكلام واللحن عنده طريقة معينة بالتقطيع يطول الشرح فيها. والجملة اللحنية البسيطة، ما بعقدها كتير على أذن المستمع. فبتوصل لأذنه ثم بتوصل لقلبه أسرع. شو بصير عادة على المسرح؟ دايماً تتعرض ل بتلاقي أشخاص من الجمهور بيطلعوا لعندك على المسرح. شو أول شيء هيك بتحسه؟ شو الإحساس اللي بيجيك؟ بتحس بالخوف؟ بتنبسط ولا؟ أحياناً بخاف، لأنه ما في أعرف شو حالة الجماعة. في شيء اسمه حالة الجماعة، اللي هو لما بيكونوا 10,000 أو 8,000 شخص بالمسرح وبصير في عندهم شعور واحد ونبض واحد. هي حالة الجماعة ما بتعرف شو بتجيش شعور عند الشخص. فأول شيء بنقز، مش من الأذى، من المحبة نفسها. بس دائما بكل المرات اللي صارت يعني بستقبلهم بحضن، حتى لو بمحل معين ممكن يكون هذا الشيء مأذي لإلي، ما بعرف كون غير لطيف معهم، بفهم محبتهم، الله يديمها. يعني هي اللي مخليتني هون اليوم. شامي، واضح انك كتير قريب من اهلك. شو دور والدتك ووالدك بدعمك ووصولك لهون اليوم؟ ايه صراحة كتير قريب من اهلي، وهن محور حياتي ما بعد الفن. انا ما عندي علاقات اجتماعية كتير واسعة، محاور حياتي هن العمل والعائلة. امي الشق العاطفي والمعنوي، بابا اللي بيقويني. بابا يعني هيك رجال صلب جدا وقواني، رباني على الصلابة كل حياتي. وامي ام عبدو الحنينة، يعني الله يطول بعمرها، اللي بتطبخ لنا اكل طيب وبتدعي لنا، ولما بنتعب بتلحمس على شعراتنا. عملت دور الام بحياتها معي على اكمل وجه. امي مثالية، وبابا عطاني كل شيء صح بالدنيا، والمش صح بالدنيا شفته صح لانه من ابو عبدو. يعني فكتر خير الله، هي من اهم النعم يلي بحياتي هن عائلتي. بيقووك بأوقات الضعف وبيحطوك بالمحل يلي انت مالك بحاجة حدا لانه عائلتك معك. شو اجمل دعوة من امك بتقلك اياها؟ الله يحبب خلقه فيك. بتضل بتدعي لي انه الله يحبب العباد فيي ويصير عندي القبول للناس، وشكل ام عبدو دعواتها مستجابه. اكيد. وشو اجمل النصيحه اللي هيك اللي دايما من الوالد بتضلها معلقه براسك؟ والله بابا دايما بيقول لي انه اكثر شغله بيخاف علي، لانه طبعا هي هلا ما بقى اعطاني اياها، بس اكثر شيء كرره بحياتي لانه انا انشهرت بعمر صغير انه خليك على الارض، خليك قريب من الناس. بابا انسان كثير بسيط وابن حي وقريب من عائلته الكبيرة والصغيرة وقريب من الناس، فبيقول لي إنه مهما كبرت عماتك وخالاتك والناس ورفقاتك وأولاد الحارة البعاد والقراب هدول مجتمعك، هدول جزء منك. فدايما كان بينصحني إني أكون على الأرض، وأنا بسمع النصيحة. بتزور أولاد حارتك؟ ايه، مش من وقت بعيد زرت أولاد حارتي، وعلى تواصل مع كل الناس. ما قطشت حدا، أو كنت يعني بعدني قريب من مجتمعي وقريب من المجتمع الفني، عامل هي الوسط بين الاثنين، لأنه ما في بعد عن بيئتي ومجتمعي 100%. رميتني حصاني ويا ميمنة خيال، خابوا كل زناني ويا ويلو شو خوال.